تخيل انك دكتور ناجح الناس كلها بتحبك، والمرضى بيثقوا فيك، وزمايلك بيطلبوا المساعدة في أصعب الحالات. وفي يوم يجيلك اتصال من زميل ليك يقولك إن في مريض حالته خطيرة ومحتاج تدخل جراحي سريع، فتلبس هدومك بسرعة وتخرج تساعده. لكن اللي ما كنتش تعرفه إن المشوار ده هو آخر مشوار في حياتك، وبعد ساعات بتختفي تماما، لا حد شافك ولا حد سمع عنك. لكن بعد أيام من البحث الشرطة تكتشف سر مرعب، سر مدفون حرفيا تحت الأرض في مكان المفروض إنه بيعالج الناس. دي قصة الدكتور أسامة، الجريمة اللي صدمت مصر كلها. في بداية القصة لازم نعرف مين هو الدكتور أسامة. يلا بينا نسمع القصة. أسامة شاب في بداية ال30 من عمره، جراح عظام شاطر جدا، والناس اللي اشتغلت معاه كانت دايما بتقول إن إنسان محترم وطيب القلب. أسامة كان معروف وسط زمايله إنه مجتهد جدا في شغله، وكان بيحب يطور نفسه باستمرار. في الفترة الأخيرة من حياته كان بيشتغل لفترات طويلة في الساحل، خصوصا في موسم الصيف، لأن المستشفيات الخاصة هناك بيكون عليها ضغط كبير من الحالات. الشغل في الساحل كان متعب، لكن كان دخله كويس وكان بيساعده يبني مستقبله. كان بيقضي أيام طويلة هناك وبعدها يرجع القاهرة يكمل شغله في العيادات والمستشفيات. الناس اللي حواليه قالوا إنه كان إنسان بسيط رغم نجاحه، وما كانش بيحب يتباهى بأي حاجة. لكن زي ما بيحصل في قصص كتير، النجاح أحيانا بيخلق حوالين الإنسان ناس مش كلها بتحب له الخير. ومن بين الناس دي كان في زميل ليه في نفس المجال اسمه أحمد كان قريب من أسامة نسبيا، وكانوا بيتقابلوا في الشغل وأحيانا بيشتغلوا مع بعض في بعض الحالات. العلاقة بينهم قدام الناس كان شكلها طبيعي، ضحك وكلام عادي وشغل. لكن التحقيقات بعد كده كشفت إن أحمد كان شايف أسامة بعين مختلفة تماما. كان عارف تفاصيل حياته تقريبا، وعارف إنه بيشتغل في الساحل، وعارف إنه بيرجع ومعاه فلوس كويسة، وعارف كمان إن عنده بطاقة بنكية. ومع مرور الوقت بدأ الطمع يدخل قلبه. فكرة صغيرة بدأت في دماغه، لكن الفكرة دي مع الوقت اتحولت خطة مرعبة. التحقيقات كشفت بعد كده إن أحمد كان بيفكر في الموضوع من شهور، وكان بيحاول يلاقي فرصة مناسبة، وكان عارف إن أسامة بطبيعته إنسان جدع، ولو حد طلب مساعدته في حالة طبية مش هيتأخر عليه. وفي يوم من الأيام جت اللحظة اللي قرر ينفذ فيها خطته. أحمد اتصل بأسامة وقال له إن في مريض كبير في السن وحالته صعبة جدا، وإنه محتاج مساعدته فورا في العيادة. أسامة في اليوم ده كان لسه راجع من الساحل بعد أيام طويلة من الشغل، وكان مرهق جدا من السفر، لكن مع ذلك وافق فورا وقال له تمام أنا جاي. خرج من البيت، ركب عربيته واتجه على العيادة. مرت ساعات وأسامة مرجعش. في الأول الموضوع ما كانش مقلق قوي، لأن طبيعة شغل الأطباء ممكن تخليهم يختفوا ساعات طويلة في العمليات. لكن مع مرور الوقت القلق بدأ يزيد، التليفون بقى مقفول ومفيش أي تواصل. الليل عدى واليوم اللي بعده بدأ ولسه مفيش أي خبر عنه. أهله بدأوا يسألوا أصحابه ويسألوا زمايله في الشغل، لكن محدش كان يعرف حاجة. وفي النهاية تم تحرير بلاغ رسمي باختفائه، ورجال الأمن بدأوا التحقيق فورا. وأول سؤال: مين آخر شخص تواصل مع الدكتور أسامة؟ والإجابة كانت واضحة: الدكتور أحمد. لما رجال الأمن راحوا يسألوا الدكتور أحمد قال إنه كان متفق مع الدكتور أسامة يقابله فعلا في العيادة،
لكن الدكتور أسامة ما وصلش. الكلام كان منطقي ظاهريا، لكن في حاجة خلت الشكوك تظهر. رجال الأمن قرروا يراجعوا الكاميرات في المنطقة، وهنا ظهرت المفاجأة. ظهر في الكاميرات إن عربية الدكتور أسامة وصلت فعلا للمبنى اللي فيه العيادة بتاع الدكتور أحمد، وكمان نزل من عربيته ودخل المبنى. لكن بعد كده مفيش أي تسجيل لخروجه من المبنى، وهنا بدأ اللغز يكبر. لو الدكتور أسامة دخل وما خرجش يبقى فين؟ رجال الأمن قرروا يفتشوا العيادة بالكامل، وأول ما دخلوا المكان لاحظوا حاجة غريبة جدا. ريحة بخور قوية جدا في المكان، ريحة غير طبيعية، كأن حد بيحاول يغطي على حاجة. المكان كان شكله مرتب، لكن في إحساس غريب. وبدأوا التفتيش بدقة شديدة، كل غرفة وكل زاوية وكل درج، لكن مفيش أي أثر. لحد ما واحد من رجال الأمن لاحظ إن جزء من الأرضية شكله مختلف شوية عن باقي البلاط، وتم كسر البلاط وتم الحفر تحته. وبعد دقايق قليلة ظهرت الحقيقة المرعبة. كان في حفرة بعمق متر تقريبا تحت البلاط، وكانت جثة الدكتور أسامة مدفونة تحت الأرض، مدفونة في الحفرة داخل العيادة. التحقيقات كشفت تفاصيل صادمة. أول ما أسامة دخل العيادة اتفاجئ كمين من الدكتور أحمد والممرض بتاعه وشخص تاني معاهم، وهجموا عليه فورا وحقنوه بمواد مخدرة وقوية جدا اللي بيستخدموها في العمليات الجراحية. لكن الجرعات اللي استخدموها كانت كبيرة وخطيرة. في البداية كان الهدف هو السرقة بس، كانوا عايزين ياخدوا البطاقة البنكية ويعرفوا الرقم السري. لكن الأمور خرجت عن السيطرة. الدكتور أسامة اتدهورت حالته بسرعة، وبدل ما يحاولوا إنقاذه قرروا التخلص منه. وكانوا عاملين حسابهم ومجهزين حفرة من قبل كده داخل العيادة، وحطوا الجثة فيها وردموا عليها بالتراب والبلاط. بعد كده حاولوا إخفاء أي أثر للجريمة، واستخدموا بخور كتير داخل العيادة عشان يخفوا أي ريحة. لكن الحقيقة ما بتستخباش. رجال الأمن نجحوا في كشف تفاصيل الجريمة بالكامل، وتم القبض على المتهمين. القضية أثارت صدمة كبيرة جدا، لأن الجريمة ما كانتش مجرد سرقة، لكن كانت خيانة صديق. شخص وثق في زميله وراح لمساعدته، فكانت نهايته مأساوية. قصة الدكتور أسامة بتفكرنا بحاجة مهمة جدا، إن الطمع ممكن يحول الإنسان لوحش، وإن الثقة لازم تكون بحذر. مش كل اللي بيضحك في وشك صديق، ومش كل اللي يقولك تعالى نشتغل سوا بيتمنى لك الخير. ربنا يرحم الدكتور أسامة ويعوض شبابه في الجنة ويصبر أهله. والحقيقة المؤكدة إن الثلاثة اللي ارتكبوا الجريمة في حق الدكتور أسامة العقاب بتاعهم مش هيقل عن عقاب ريا وسكينة. وبكده تكون خلصت قصة النهاردة. معاكم عبد الرحمن جمال الراوي، واستنوني في قصة جديدة. سلام عليكم.